ازيكم يا شباب، عاملين كل سنه وانتم طيبين. بالمناسبه الفيديو بتاعي انت عارف طبعا ان جروب الواتساب وجروب التليجرام تحت لو انت حابب انك تسال اي سؤال. تمام، حلو. علشان ما نطولش بس في محتوى الفيديو، محتاجين اول حاجه ان احنا نتكلم عن البرايفت كونستراكتور. انا هسيب لك بوست كده انا كنت كاتبه، تمام. حاول برضو انك تبقى ترجع له بعد الفيديو. تمام، انا هنا عامل فايل جديد انا بشرح لك فيه دلوقتي قبل ما نروح لفلاتر. الفايل ده انا مسميه مثلا ممكن ان انا اسميه احمد مثلا شريف. جميل، قال لك جميل قوي. ممكن هنا لو سمحت انك تعمل لي كلاس، والكلاس ده مثلا ممكن ان انت تسميه لي احمد شريف. حط لي البلوكات، انت بتعمل كلاس. جميل، حلو. لو انت عايز تحط لي الممبرز بتاعه الكلاس ده، فعباره عن فاريبل، عباره عن سيتر وجيتر، عباره عن كونستراكتور، وعباره عن ميثود. ديت الايه الممبرز بتاعه الكلاس بتاعي. كل الممبرز ديت عباره عن بابليك. في جافا زمان كنا بنقول بابليك مثلا انتجر، وابدا ان انا اديله القيم بتاعته. لا، الحاجات ديت مش موجوده عندنا هنا في دارت. كل الحاجات اللي انا بستخدمها اصلا عباره عن ايه؟ عباره عن بابليك. يعني لو انا جيت عملت متغير من نوع سترينج وسميته مثلا نيم، حطيت سيمي كولون، فهو هيعترض انت نال سيفتي، فهحط لي هنا علامه الايه؟ علامه الاستفهام. فهو بالنسبه لي النيم ده عباره عن بابليك. لو انا جيت الت انزيرت كونستراكتور كده، الكونستراكتور ده عباره عن بابليك. الت انزيرت نيم كونستراكتور، ممكن ان انا اسميه مثلا فلتر، قال لك ده برضو عباره عن ايه؟ عباره عن نيمد كونستراكتور. ممكن ان انا اعمل ميثود ما بترجعليش اي حاجه، اهي فويد. ممكن ان انا اسميها مثلا برنت، ممكن ان انا اسميها برنت مثلا انفو او انفورميشن او ايا كان. يعني الميثود ديت عباره عن ايه؟ عباره عن بابليك. يعني ايه بابليك؟ يعني هقدر اناديها في اي حته. يعني لو انا جيت هنا على المين، حاولت ان انا اعمل انستنس من الكلاس اللي اسمه ايه؟ اللي اسمه احمد شريف، ممكن ان انا اسميه احمد شريف هي ايكوال احمد شريف. تمام، فهو بيقول لي هنا يبدا انك تبصي لي النيم، فممكن ان انا اسميه مثلا شريف. بس خلاص الموضوع بالنسبه لي انتهى. عمل امبورت للباكج، تمام. عمل لي انستنس ليه؟ ان كل المحتويات ديت عباره عن ايه؟ عباره عن بابليك. عايز اخليها طيب برايفت، بحط علامه اندرسكور. النيم بالنسبه لي بقى برايفت. طب تمام، بالنسبه للنيم كونستراكتور باجي هنا كده بدنا انا احط اندرسكور. النيم كونستراكتور بالنسبه لي بقى برايفت. طب بالنسبه للميثود بحط قبل الاسم علامه اندرسكور. الميثود ديت بقت برايفت. طب بالنسبه للكونستراكتور العادي ببدا انا احط دوت وعلامه الاندرسكور عشان بالنسبه لي يكون ايه؟ عشان بالنسبه لي يكون برايفت. طبعا انا باجي هنا وبحط اندرسكور، وباجي هنا وبحط اندرسكور. فكل محتويات الكلاس ده بقت عباره عن ايه؟ بقت عباره عن برايفت. تمام، فلو انا جيت هنا يبدا ان هو يديني ايرور. تعالى نعملها تاني، وابدا ان انا اعمل متغير من نوع احمد شريف، سميه احمد شريف، ونادي بقى على الكونستراكتور اللي هو اسمه احمد شريف العادي. حط لي هنا كده الاقواس لو سمحت، حط لي سيمي كول. محتاج متغير يا عم احمد؟ لا، عندك ايرور مع انك عامل امبورت فوق. طب ليه؟ لان محتويات الكلاس ده عباره عن ايه؟ عباره عن برايفت. الفاريبل، الكونستراكتور، والميثود كلها عباره عن برايفت. تمام، حلو جدا. طب تمام، هل انا استفدت حاجه؟ استفدت ان انت خليت الكلاس بتاعك ده ما ينفعش تعمل منه انستنس. تمام، اكنه ابستراكت مثلا. طب تمام، ما ينفعش تعمل منه انستنس، بس ينفع تعمل منه انستنس في حاله معينه. لو انت لسه موجود في نفس الباكج، يعني نفس الباكج بتاع احمد شريف. لو انا جيت مثلا عملت كلاس سميته مثلا شريف، حطيت لنا البلوكات، عايز اعمل انستنس من الكلاس اللي اسمه احمد شريف، ممكن انا اسميها احمد شريف ايكوال احمد شريف. تمام، اديني النيم احمد، حط لي سيمي كولون. فكده بالنسبه لي الدنيا ايه؟ الدنيا كويسه. تمام، ممكن انا امسح دي كده. في نفس الباكج بتاعت احمد شريف ينفع ان انا اعمل انستنس من كلاس الكونستراكتور بتاعه كان برايفت. طب تمام، الحاجات دي بتفيدك في ايه؟ الحاجات دي تفيدك لو انت محتاج انك تعمل لي متغير هيكون ايه؟ هيكون ستاتيك. تمام، لو انت عايز تعمل متغير هيكون ستاتيك، فانت ممكن انك تخلي الكونستراكتور بتاعك يكون عباره عن ايه؟ يكون عباره عن برايفت. تمام، تعال بقى نتكلم في اسمها ايه؟ في فلاتر على طول. تمام، انت دلوقتي جوه الانيميشن عندك ملفين، واحد اسمه كلاودي والتاني اسمه كلاودي مين. عايز اعمل كونستانت، فانا ممكن ان انا اجي هنا نيو وابدا ان انا اعمل حاجه اسمها ايمجز مثلا. تمام، قال لك جميل، كريت لي كلاس. الكلاس ده سميه ايمج، حط لي البلوكات. عايز ايه؟ عايز اخليها ستاتيك. تمام، قال لك جميل. او قبل ما اعمل ممكن ان انا اعمل كونستراكتور الت انزرت كونستراكتور، ممكن بس ان انا اخليه ايه؟ برايفت كونستراكتور. عاوز ستاتيك وعايزها تبقى ثابته كونست، وعاوزه يبقى سترينج عشان اعرف الباص بتاع الايه؟ الكلاودي والكلاودي مين. هسمي اول واحد كلاودي على اسمه، ناقصه بس حرف يو بالظبط كده. ماشي، ممكن بس حرف اليو يتضاف هنا، حرف اليو ينضاف هنا، وبالظبط كده انا ايه؟ في السليم. انت حاطه فين؟ انا حاطه في assets سلاش انيمز سلاش كلاودي. ماشي، برضو زي ما بقول لك ناقصه حرف اليو، انا عندي برضو الكيبورد فيها مشكله في حرف اليو مش عارف ليه.
حطيت هنا سيمي كولون، كنترول دي زي ما ده اسمه كلاودي، ممكن ان انا اجي احط اندرسكور واقول كلاودي مين، فابدا ان انا اسميها ايه كلاودي مين. ممكن ان انا اطلع بره كده واروح على الباث بتاعي وابدا ان انا اسميه كلاودي ايه كلاودي مين. تمام حلو، انا كده هكون انتهيت من الملف ده. تعال بقى نتكلم عن الاي بي اي. لو انا رحت البوست مان، تمام، في البوست مان لو فيها الاكواد بتاعت اتش تي بي وفيها الاكواد بتاعت جافا وكي اتش تي بي، الناس شغاله اندرويد وهو سهل عايز اشتغل بيه ديو، فانا ممكن ان انا اجي هنا على الاي بي اي وابدا ان انا اكريت دارت فايل. تمام، انا هسميه اي بي اي ريبو، والريبو دي اختصار ريبوزيتوري. ابدا ان انا اكريت كلاس، الكلاس ده ممكن ان انا اسميه اي بي اي ريبو. تمام، ابدا ان انا احط هنا البلوكات. جميل، قال لك جميل قوي. محتاج انك تعمل ايه هنا؟ والله يا باشا انا في ديو، تعالى نعمل مثلا انستنس من ديو، اقول ديو اندرسكور ديو وابدا ان انا احط هنا ايه سيمي كولون. تمام، هو مش متعرف على ديو، ممكن ان انا اجي عليها كده. طب تمام، ممكن ان انا امسحها واخليه هو ايه ينادى عليها. هو كده ايه ديو بالنسبه لي مظبوطه. مش ديو دي عايزه منك اللينك بتاع الاي بي اي اللي هو عباره عن متغير من نوع سترينج. طب ما تيجي نعلن عن متغير من نوع سترينج وممكن ان احنا نسميه يو ار ال. تمام حلو، تعالى برضو نعلن عن مابا، والمابا دي هتكون ماب اوف ايه اوف سترينج و دايناميك. تمام، ممكن ان انا اسميها بيلود، وده اسم متعارف يعني، ممكن انك تسميها باي اسم. جميل، alt insert constructor ليهم كلهم كده ما عدا ديو، مش عايز اعمل كونستراكتور لديو. تمام، بس انا عايز محتويات الكلاس ده بالنسبه لي تكون ايه تكون عباره عن نيمد، فكنترول دي. جميل، قال لك كده جميل. انتهيت؟ لا طبعا انت لسه ما عملتش حاجه. تعالى نعمل ميثود، وميثود ديت ممكن ان انا اسميها مثلا جيت داتا، وابدا ان انا احط الاكواس وابدا ان انا احط البلوكات. تمام، انا هنا موجود فين؟ انا هنا موجود في البادي بتاع الميثود، صح؟ قال لك جميل قوي. هنا بقى جوه الاكواس دي انا هنا ببدا ان انا باصي بارامترات، ممكن ان انا اخليها تبقى نيمد هي كمان، واشيل بس على القوس ده. تمام، انا هنا يا باشا لما اجي انا ابعت ريكويست في حاجات ممكن تحصل، يعني حاجات ممكن تحصل قبل ما انا ابعت ريكويست بيفور سند، ولما الريكويست ينجح اون سكسس، ولما الريكويست يفشل اون ايرور. تمام، فجميل. فكل الحاجات دي عباره عن ايه؟ عباره عن فانكشن. فبقول لك انا هعمل فانكشن. تمام، سمي اول واحده، طبعا هحط البلوكات، سمي اول واحده مثلا بيفور مثلا سنت، وابدا انك تحط لي كوما. تمام، ممكن بس ان انا اظبط الايه الشكل ده كده. تمام حلو، ممكن ان انا اعمل فانكشن تانية وابدا ان انا احط هنا الاكواس. الفانكشن ديت عاوز متغير من نوع دايناميك، ممكن ان انا اسميه داتا. تمام، ممكن ان انا اسميها اون سكسس وابدا ان انا احط علامه الكوما. المتغير اللي هو الدايناميك ده عباره عن ايه؟ والله بص، هو سؤال يعني انت لو عرفته تبقى شاطر، بس انا هغششه لك انا هقوله لك دلوقتي. هو عباره عن مابا اوف ايه اوف سترينج ودايناميك، يعني ده الداتا اللي هو هيرد عليا بيها. لو انا رحت مثلا لفايل 1 يعني ايه سترينج ودايناميك، شايف انت الدي تي ده عباره عن سترينج، رجع لك حاجه انتجر. شايف انت التيم ده عباره عن سترينج، رجع لك حاجه دبل. فسترينج ودايناميك عشان ايه؟ عشان انا ما اتلخبطش. جميل، قال لك جميل جدا. حلو، ممكن ان انا كنترول دي كده فانكشن، وبدل ما هي مابا اوف كذا وكذا، لا يا عم انا عايز انها تبقى بس دايناميك بس مش اكتر، دايناميك. وممكن ان انا اسميها ايرور، وبدل ما هي اون سكسس ساعتها هتبقى الايه الاون ايرور. فانا دلوقتي الميثود بتاعتي اللي هي جيت داتا، ممكن كنترول الت وال اعمل ريفاكتور كده. الجيت داتا فيها 3 بارامتر، واحده قبل ما انا اعمل سند، واحده بعد ما يبقى سكسس بالنسبه لي، وواحده لو حصل ايه لو حصل اي ايرور. جميل، قال لك جميل. تعالى بقى عند الميثود بادي نفسها، وقول لي انا عايز استخدم ديو في ان انا اجيب الداتا. فلو انت جيت هنا كده هتلاقي ديو بيقول لك ديو دوت جيت. تمام، بس اعمل انستنس من ديو وقول لي ديو دوت جيت. فممكن ان انا اجي هنا وابدا ان انا انادي على الانستنس اللي انا عامله من ديو، فاقول ديو دوت جيت، فتلاقيه بيقول لك انا عايز منك متغير من نوع سترينج، مش اللي هو يو ار ال. يا عم اليو ار ال في حاجه تانية برضو اسمها كويري بارامتر، جيبها منين؟ جوه جيت اهي. الكويري بارامتر ديت بتاخد منك مابا اوف سترينج ودايناميك، اللي هو مين اصلا؟ اللي هو البيلود اللي انا لسه عامله. تمام حلو. طب بعد ما انا اعمل الحاجات ديت في حاجات هتحصل بعدها، قول لي دوت زن. جميل حلو، فممكن ان انا امسح ده، وممكن ان انا احط هنا البلوكات ديت عشان اريتيرن مع نفسي. جميل، قال لك جميل جدا. هنا بقى ممكن بس ان انا اغير كلمه فاليو ديت، وممكن ان انا اخليها ريسبونس بس عشان ايه الموضوع يبقى واقعي اكتر. هنا بقى محتاج ان انا تشيك على ايه؟ والله هقول له عارف انت الاون سكسس بالنسبه لي لو هو isn't equal to null، يبدا انك تريتيرن ليه حاجه او اديني فانكشن معينه. هبدا ان انا اديك الاون سكسس. تمام، حط لي كده كويس، حط لي سيمي كولون. الاون سكسس دي مش عايزه مابا اوف سترينج ودايناميك اللي هي مين يا باشا؟ اللي هي ريسبونس دوت داتا. تمام،
حلو جدا، انا كده انتهيت. انت بقى محتاج انك تكاتش الايرور، ودي جميله جدا في الايرور هاندلنج. ممكن انا اطلع بره واقول دوت كاتش ايرور، تمام. فهي عايزه مني فانكشن، فابدا ان انا احط هنا ريكوست، وابدا ان انا احط هنا البلوكات، وبره احط سيمي كولون. جميل، قال لك جميل. هنا اديني متغير دايناميك ممكن ان انت تسميه ايرور مثلا، وهنا ابدا انك تنادي لي على الميثود اللي هي اسمها اون ايرور، تمام. حط لي هنا البلوكات، حط لي سيمي كولون. عاوز منك متغير دايناميك، يا عم خد مني الايرور اهو. بس كنترول الت ال كده الكود بتاعك انتهى، انت عملت الاي بي اي ريفيزيت كامله، تمام. حلو. محتاج بقى ان انا اعمل ايه؟ الويب سيرفيس او الويزر سيرفيس. فانيو ممكن ان انا اعمل انيو، وابدا ان انا اجي هنا على دارت فايل، وابدا ان انا اقول ان انا عايز اعمل الويزر ايه، الويزر ويزر ريبوزيتوري او اي حاجه، مثلا ويزر سيرفيس، هي اسمها ويب سيرفيس اصلا.